البنات غادي نديرو الكم. الكم عندي فيه يعني 60 سنتيم، ولكن انا غادي ندير فيه غير 50. هنا العرض ديالو غادي ندير داكشي اللي عندي في التركيز اولا في الدورة ديرة اللي هو 26. وكما العادة الطول ديال الليد كنقسمو على 5، داكشي اللي عطانا كننزلو به باش يعطينا هذاك المستطيل. كنقسمو هذاك السطر اللي سطرنا على 4، وكنطلعوا بسنتيم الفوق وسنتيم لتحت. يعني لكم شحال من خطره درتو، يعني كنظن غتكونوا فهمتوا كيفاش. العرض ديال الكم البنات درت فيه 20 سنتيم، لان فيها كاين les pliات في الكم اولا تكماش. كما قلت لكم البنات انا دابا الطوليات راه فيه 60، ولكن درت فيه انا غير 50، لان دابا غادي نزيد واحد 10 سنتيم باقي.